كان الرئيس المصري محمد حسني مبارك خلال ال30 سنة اللي تولى فيها حكم مصر هدف لكتير من عمليات الاغتيال الفاشلة، منها المعلن واللي أثر على علاقات مصر بعديد من الدول الأفريقية، ومنها غير المعلن واللي محدش كان يعرف عنه حاجة إلا بعد عشرات السنين، بعضها كمان متهم بالتلفيق، ناس بتقول ما حصلش، وإن الإعلام المصري استغلها لزيادة شعبية الرئيس. تعالوا النهاردة نستعرض أهم المحاولات دي ونشوف إزاي فشلت وإيه اللي كان بيقولوا عنها الإعلام بعد أكتر من 20 سنة من وقت حدوثها. بس الأول لو بتشوفنا عن طريق فيسبوك أو يوتيوب تابع قناتنا وفعل التنبيهات علشان تبقى معنا دايما. أنا طارق الشافعي وأنت دلوقتي في ضيافة قناة وقال الراوي. كان الرئيس مبارك نفسه شاهد عيان على حادث اغتيال الرئيس اللي قبله محمد أنور السادات، واللي ظهر في عديد من التسجيلات شالوه الحرس المحيطين بيه وبيرموه في عربية وبتنطلق بمنتهى السرعة بعيد عن مسرح الأحداث، في نفس الوقت اللي سابوا فيه الرئيس فريسة للإرهابيين اللي قربوا فعلا من المنصة علشان يأكدوا على عملية اغتياله بعد ما سيطرت الفوضى على المشهد بشكل غير مسبوق وغير مفهوم. الأمر اللي خلى عديد من المحللين السياسيين بعد كده داخل وخارج مصر بيتهموا الرئيس مبارك بأن هو كان على علم بمحاولة الاغتيال دي قبل ما تتم، الأمر اللي نفاه بعد كده ناس كتير من المتابعين للموقف عن قرب، حتى المقربين من الرئيس السادات نفسه. كان تنظيم الجماعة الإسلامية هو المنفذ الفعلي لعملية اغتيال السادات، وهو المسؤول بعد كده عن عديد من العمليات اللي استهدفت مبارك زي ما نشوف دلوقتي. خلال فترة التسعينات ليبيا كان مفروض عليها حظر للطيران في أجواءها بعد قضية لوكيربي الشهيرة عام 89. أي حد كان عايز يروح هناك كان بينزل في مطار سيدي براني في الساحل الشمالي المصري وبعدين يدخل ليبيا بالطريق البري عبر منفذ السلوم. في عام 1993 كان الرئيس مبارك متجه لبنغازي يحضر أحد الفعاليات السياسية هناك، فراح من مطار القاهرة لمطار براني وبعدين كمل بالطريق البري زي ما قلنا. بعد رجوعه من هناك أذاعت وسائل الإعلام المصرية خبر مقتضب عن إحباط محاولة اغتيال استهدفت موكب مبارك. اعتقلت أجهزة الأمن عدد كبير من أعضاء الجماعة الإسلامية في مدينة مرسى مطروح، حاولوا إن هم يزرعوا بعض المتفجرات في مطار براني لاستهداف طيارة مبارك وقت وصولها. وقال الإعلام المصري وقتها إن الأمن اعتقل ضابط احتياط مصري كان اسمه مدحت الطحاوي، كان بيخدم هناك وكان صاحب الدور الأكبر في العملية، واللي بحكم عمله استطاع إن هو يدخل 2 من أعضاء خليته لمطار براني لابسين لبس الطيارين علشان يفخخوا ممر الهبوط. اعترف الطحاوي بأماكن اختباء باقي أعضاء المجموعة اللي معاه، الشقة اللي كانوا مستخبين فيها، وأماكن المتفجرات قبل ما يتم زرعها. قبضت عليهم قوات الأمن في الوقت المناسب وأعلنت العملية في بيان مقتضب بعد عودة مبارك من ليبيا. اللي كشف العملية دي كانت الشكوك اللي كانت حوالين الطحاوي واللي أكدها اعترافات بعض المتهمين في قضية محاولة اغتيال رئيس الوزراء الدكتور عاطف صدقي عام 1993، وعنها اعتقلت قوات الأمن المتهم الطحاوي وحققوا معاه مرة تانية فاعترف بالعملية وأرشد عنها قبل ما تتنفذ. قال الطحاوي كمان في اعترافاته انهم اقترحوا اكتر من سيناريو للعملية علشان يتكتب لها النجاح، لكن اغلب السيناريوهات دي تم الغائها او تعديلها علشان كان المطلوب هو استهداف طيارة الرئيس بس من غير اصابة اي افراد مدنيين. طبعا تم احالة الجميع للمحكمة العسكرية، 19 متهم تم الحكم بإعدام 3 منهم والسجن المؤبد على 3 تانيين، وباقي المتهمين أخذوا أحكام من 3 ل5 سنين، لكن بعد الإفراج عنهم تم اعتقالهم من جديد بمذكرة من وزير الداخلية بدعوى إن هم خطر على الأمن العام. تم الإفراج عنهم جميعا عام 2004 في ضوء المراجعات اللي عملتها قيادات الجماعة الإسلامية داخل السجون. العملية دي خلت جهاز أمن الدولة ياخد نقطة عند مبارك عن جهاز المخابرات العسكرية، واللي سبق وحقق مع مدحت الطحاوي لكن بدون أي نتيجة. طبعا دي كانت فرصة للي هو حبيب العدلي واللي كان شغال وقتها في مباحث أمن الدولة واللي في وقت لاحق بقى وزير داخلية.
وفي يونيو عام 1994 ألقت قوات الأمن المصرية القبض على 30 شخص كانوا بيحاولوا يحفروا نفق تحت شارع صلاح سالم عند منطقة كوبري الفردوس في القاهرة، علشان بعد كده يفخخوا النفق ده بكمية كبيرة من المواد المتفجرة اللي تكفي لنسف الطريق تحت موكب الرئيس وهو معدي، سواء كان جاي من مقر إقامته في مصر الجديدة أو طالع من هناك. في التحقيقات اعترف المتهمين ان هم رسموا اكتر من سيناريو، مثلا لو عدى الموكب من شارع صلاح سالم هيفجروا النفق، ولو اخذ طريق مدينة البعوث هتكون هناك في عربية مفخخة مستنياه متصلة بسلك للتفجير مش بالريموت كنترول علشان عربية التشويش اللي بتبقى ماشية مع الموكب، ولو اتخذ الاتجاه المعاكس هيلاقي في عربية تانية واقفة مستنياه ناحية المقابر بتنفجر بنفس الكيفية. كمان في عربية تالتة كان مخطط لها ان هي تقف في ميدان رمسيس تستهدف الموكب لو عدى من فوق كوبري اكتوبر، ولكن السواق بتاع العربية دي او المكلف بيها يبدو ان هو في اخر لحظة فكر ان الانفجار ده هيروح ضحيته ناس كتير من اللي بيعدوا في الميدان يوميا، فانهار وسلم نفسه للامن واعترف بالعملية على طول. اتحركت القوات بناء على اعترافاته وقبضت على الباقي وهم بيحفروا ويجهزوا النفق. تم تحويل الجميع للمحكمة العسكرية، وأعلن الإعلام المصري وقتها الخبر بشكل مقتضب، لكن التفاصيل عرفناها بعد كده بزمن من كتير من المحللين السياسيين في البرامج الحوارية. أنا كان عندي حاسة سادسة إن في حاجة ممكن تحصل، عشان كده أنا رحت القمة يومها، قمت من 4 صباحا عشان أوصل هناك، عادة بروح قبلها بيوم. في يونيو عام 1995 كان الرئيس مبارك مسافر على أديس أبابا في طريقه لحضور مؤتمر القمة الأفريقية. بعد استقباله الرسمي في المطار ركب العربية مع وزير خارجيته عمرو موسى، وكانوا في طريقهم لمقر إقامته. أمام مقر السفارة الفلسطينية في أديس أبابا خرجت مرة واحدة عربية تويوتا SUV خرج منها عدد من الأشخاص، قطعوا الطريق على الموكب وفتحوا النار عليه بشكل كثيف. ده طبعا غير بعض الأفراد اللي كانوا فوق أسطح العمارات. بسرعة نزل أفراد الحرس بتوع مبارك من عربياتهم، اتخذوا أماكنهم وتعاملوا مع الناس دي بسرعة، استطاعوا قتل عدد كبير منهم قبل ما عربية مبارك تلف وتغير اتجاهها وراها عربية الحرس وعربية عمرو موسى وتنطلق بأقصى سرعة في اتجاه المطار. وهناك قابل مبارك رئيس الوزراء الأثيوبي ميلس زناوي، واللي قال له إن هو راجع على القاهرة فورا ومش هيحضر مؤتمر القمة. في القاهرة عمل مبارك مؤتمر صحفي قال فيه كل اللي حصل بالتفصيل من وجهة نظره. طبعا اتكلم بكل ثقة، قال ان الموضوع ده ولا أثر فيه، وان هو بحكم وظيفته القديمة كطيار متعود ان هو يركب حديد ونار ويطير بيهم في الهواء. لمح في كلامه لتورط اثيوبيا والسودان في التخطيط للموضوع، ولكنه رجع وقال هيستنى التحقيقات ونشوف هتقول ايه. طبعا خرجت وفود من الشعب المصري لاسابيع بعدها تطمن على الرئيس وبالمره تجدد البيعه بتاعته وتعلن انتخابه لمده جديده. رغم ما حدث هذا لن يثنيني اطلاقا عن الاستمرار في العمل لصالح الشعب. بعد كده على طول أعلنت الجماعة الإسلامية مسؤوليتها عن الحادث وبس التسجيل لعملية الاغتيال اللي عرضنا أجزاء منه من شوية. قالت إنها مش هتفقد الأمل وهتعيد استهداف مبارك في أي وقت وفي أي مكان، في حين اعتقلت القوات الأثيوبية بعض المتهمين في الحادث بدأت فيه التحقيق معاهم. اتخذ مبارك ردود أفعال سريعة بإغلاق الحدود مع السودان وطرد كل أفراد الجيش السوداني من نقط حلايب وشلاتين وإعلان السيطرة المصرية عليها. من ناحية تانية اتقطعت كل العلاقات المصرية مع منظمة الوحدة الأفريقية ومع اثيوبيا بشكل خاص، واللي من بعدها بدأوا إجراءاتهم بشكل أحادي في تعديل اتفاقية نهر النيل تمهيدا لإنشاء سد النهضة. يومها ولأول مرة بعت طيارة سيمي 30 يوم اللي قبليها فيها عربية بتاعتنا، ما خدش عربية حد، وده إلهام من ربنا. العملية دي لعب فيها جهاز المخابرات المصري برئاسة اللواء عمر سليمان دور كبير جدا، لأن كتير من المحللين السياسيين بعد كده قالوا إن هو اللي طلب من مبارك إنه يصطحب معاه عربية مصفحة ما يعتمدش على أي عربيات من أثيوبيا، وإن هو يستخدم طاقم الحراسة بتاعه بكامل تسليحهم وما يسلموش سلاحهم للأمن الأثيوبي تحت أي ظرف أو أي ضغوط. الكلام ده بناء على معلومات غير مؤكدة وصلت من هناك، وبالفعل كان احتياطه في محله. وبعد حوالي 21 سنة من الموضوع ده تحديدا في عام 2016 بثت قناة العربية تسجيل لزعيم الحركة الإسلامية في السودان الراحل حسن الترابي، واللي قال فيه بالنص إن لا هو ولا عمر البشير رئيس الدولة وقتها
كانوا على علم بالموضوع، ولكن في نفس الوقت أكد على اشتراك نائبه علي عثمان طه وبعض القيادات المسؤولة في السودان، مدير جهاز المخابرات ورائد في جهاز الأمن الداخلي، في عملية اغتيال مبارك عن طريق تسهيل بعض الإجراءات للخلية اللي نفذت والتغطية عليهم لغاية يوم العملية. بعد كده تم تصفية الهربانين منهم واحد ورا التاني، سواء كانوا مستخبين في السودان أو في أثيوبيا، وإنه زعيم تنظيم القاعدة أسامة بن لادن كان على علم بالموضوع ده، وكمان اشترك معاهم في الإعداد والتمويل قبل ما يغادر السودان لمقره الأخير في أفغانستان عام 96. أيا كان، ورغم كل اللي اتقال عن العملية دي، فإن أسرارها الحقيقية وكتير من تفاصيلها لسه ما ظهرتش، لولا إنها حصلت خارج الأراضي المصرية، وأول من أذاعها كان التلفزيون الأثيوبي، لكان الإعلام المصري كتم عليها وعرض أقل القليل من تفاصيلها زي أي عملية اغتيال حصلت قبلها أو بعدها. بادله مع جموع الجماهير وشعب بورسعيد حبا بحب سيادة الرئيس ووفاء بوفاء، وهذا نتيجة غرسك الطيب، فهذه هي الثمار. وفي سبتمبر عام 1999 كان الرئيس مبارك في طريقه لحضور أحد الاحتفالات في مدينة بورسعيد في مبنى المحافظة. أثناء تحيته للجماهير اللي وقفت في الشارع، اندفع أحد المواطنين نحو عربيته، كان في إيده آلة حادة وإزازة، استطاع إصابة مبارك في إيده اليمين واللي كانت بتحيي الجماهير بره شباك العربية، وكمان إصابة الحارس الشخصي بتاعه واللي كان قاعد في الكرسي القداماني قبل ما يتم التعامل معاه من أحد أفراد الحراسة في العربية اللي ورا، يضربه بطلقة في بطنه ويموت في الحال. ووصل الموكب لمبنى المحافظة، هناك غير مبارك هدومه اللي كانت ملوثة بالدم وتلقى العلاج هو وضابط الحراسة اللي اتصاب معاه، وعمل مؤتمر صحفي أعلن فيه عن نجاته. أعلنت كمان وزارة الداخلية في بيان رسمي ليها إن المتهم كان اسمه حسين محمود سليمان وشهرته أبو العربي. قال كمان البيان إن هو سبق وسافر للعراق فترة الثمانينات، اشتغل في جهاز الخدمات الطبية في الجيش العراقي، من كتر اللي شافه من أهوال الحرب أصيب بنوع من الجنون. بعد ما جه لمصر اشتغل بياع سريح، كانت شرطة المرافق بتطارده في أي مكان وبتصادر بضاعته زي ما بتعمل مع كتير زيه، فقرر إن هو ينتقم بالهجوم على موكب رئيس الدولة لما سمع إن هو جاي بورسعيد. دي بقى كانت الرواية الرسمية اللي قالها بيان وزارة الداخلية، واللي قالها برضو بعض المحللين السياسيين وبعض حرس الرئيس اللي تم استضافتهم في عديد من البرامج الحوارية. لكن لو سألت أي حد من أهل بورسعيد بالذات اللي حضروا الموقف ده وكانوا شهود عيان عليه، هيقولك إن الراجل ده فعلا كان واقف بيتفرج على موكب الرئيس زيه زي كتير لما حصل تدافع من الناس وزقوه، فوقع بره الحبل اللي كان ماسكه عساكر الأمن المركزي المكلفين بحجز المواطنين في طريق الموكب، ولما تخطى الحبل تعامل معاه أحد أفراد الحراسة في الحال فمات، وجت عربية الإسعاف وشالته. كان الكلام ده في أقل من 5 دقايق، وخلال الوقت اللي قالوا إن مبارك فيه كان بيتلقى العلاج وبيغير قميصه، كانوا اتخذوا القرار إن هم يعلنوها كمحاولة اغتيال، منها لكسب تعاطف الناس وزيادة شعبية الرئيس، ومنها كمان علشان ما يتقالش ان الحرس بتوع الرئيس بيضربوا الناس بالخطأ. وبيؤكد الكلام ده التحقيق اللي حصل مع كمال ميخائيل ومصطفى محسن جنود الامن المركزي اللي مات جنبهم ابو العربي، واللي اكدوا انه ما كانش في ايده اي آلة حادة، وان هو اتضرب بالنار بعد ما تخطى الحبل اللي كانوا ماسكينه واصبح واقف على الاسفلت. تسببت الحادثة دي في ان مبارك اتخذ موقف من مدينة بورسعيد واهلها، ما دخلهاش مرة تانية لغاية وقت تنحيه عام 2011. بعدها ظهر عديد من أهل بورسعيد في بعض البرامج الحوارية، منهم نقيب محامين بورسعيد واللي قدم بالفعل بلاغ للنائب العام بيتهم فيه مبارك ووزير الداخلية حبيب العدلي ووزير الإعلام وقتها صفوت الشريف بالقتل العمد لحسين محمود سليمان، وكمان قيام وسائل الإعلام بتلويث سمعته ومنع أهله من الحديث أو الدفاع عن قريبهم اللي مات. لكن وقتها الناس دي كلها كانت بتخضع لمحاكمة القرن الشهيرة، فمحدش التفت قوي للي بيقوله. وفي عام 2017 نشر موقع BBC البريطاني وثائق بتحكي عن بلاغ من السفارة المصرية في لندن للسلطات البريطانية ان في تهديد محتمل يتعرض له الرئيس مبارك اثناء زيارته للندن عام 83 بناء على معلومات امنية سابقة، وان الشكوك بتحوم حول مجموعة ابو نضال الفلسطينية
وإن هو بناء على البلاغ ده تم تشديد إجراءات الأمنية في الزيارة اللي تمت بالفعل في سلام من غير ما يحصل أي حاجة. في آخر التقرير البريطاني بيتساءل الكاتب: هل حالة الإجراءات الأمنية دون تنفيذ جماعة أبو نضال لخطتها، أم دي كانت مجرد حيلة من السفارة المصرية لإبداء مزيد من الحماية لرئيسهم بشكل أكبر من المعتاد؟ الموضوع ده محدش أعلن عنه في حينه، لا من مصر ولا من بريطانيا، ولا كان حد يعرف عنه حاجة قبل ما تنشرها BBC بموجب قانون حرية النشر في الوثائق الرسمية. وفي عام 2015 نشرت بعض المواقع الإخبارية الأمريكية بعض أنباء عن تحقيقات مع مواطن أمريكي من أصل مصري كان اسمه إيهاب محمد علي في قضية اتهام خالد الفواز بالانضمام لتنظيم القاعدة. بيقول إيهاب إن هو بعد نجاة مبارك من محاولة اغتياله في أديس أبابا وردت أنباء عن مرض الملك فهد ملك السعودية الراحل، فأعلن مبارك إن هو هيروح يزوره. قرر أسامة بن لادن زعيم تنظيم القاعدة أثناء فترة إقامته في السودان إن هو يكلف الطيار الخاص بيه إن هو يركب طيارته ويصطدم بطيارة مبارك في الجو أثناء تحليقها فوق البحر الأحمر، لكن الموضوع ده ما تمش لأن مبارك قرر إن هو يلغي سفره في اللحظات الأخيرة. الموضوع ده محدش أعلن عنه في حينه، لا من مصر ولا من أي بلد تاني، ولا كان حد يعرفه قبل عام 2015 لما نشرت المواقع الأمريكية بعض أنباء عن التحقيقات. ده وارد يا فندم. كل شيء يا فندم لو سمحت حضرتك، في فرق بين ان واحد ينافق سيادتك وفرق ان حضرتك تقبل النفاق. كلامي واضح جدا. لا يعني ممكن انا انافق سيادتك اسمع اي وممكن كلام حضرتك ترفض لأن النفاق. ده خرج عن حدود الادب. في ايه يا فندم؟ الزم مكانك، الزم مكانك وحدودك. تكون تنظيم الجماعة الإسلامية في الجامعات المصرية مطلع السبعينات، كان هدفه الأسمى هو إقامة دولة إسلامية تحتكم للشريعة يتم تداول السلطة فيها طبقا للشكل الأصولي. وإن كانوا استفادوا من مساحة الحرية اللي منحها الرئيس السادات للتيار الديني، لكنهم كده ولا كده اختلفوا معاها اختلاف جوهري. طبعا لما كبرت قيادات الناس دي تخطوا سن التعليم انقسموا القسمين. الأول شاف إن إعداد المجتمع للدولة الإسلامية يجب إن هو يتم بشكل سلمي، بعضهم انضم تنظيميا لجماعة الإخوان المسلمين وكملوا طريقهم معاهم، وبعضهم أسس مدرسة دعوية مستقلة في اسكندرية. أما القسم الثاني فشاف إن هو يجب الوصول للسلطة بأي شكل حتى ولو كان بالاصطدام مع الدولة. الجزء ده أغلب قياداته من أبناء صعيد مصر، فاتخذ مدينة أسيوط قاعدة ليه وبدأ التخطيط هناك لاغتيال الرئيس السادات وإحداث فوضى في البلد تساعد في الاستيلاء على السلطة. وبعد نجاحهم في اغتيال السادات اعتقلت قوات الأمن المصرية أغلبهم وقدمت كتير منهم للمحاكمة، فأصبحت مصر مكان غير آمن بالنسبة لهم. قرروا السفر لأفغانستان للجهاد مع أهلها ضد السوفييت، وبعد انتهاء الحرب ونشوتهم بالنصر الزائف اللي توهموا إن هم اللي حققوه، نبتت في راس كتير منهم فكرة العودة لبلادهم مرة تانية وإقامة الدولة اللي كانوا بيحلموا بيها، خاصة إن بقى مع كتير منهم سلاح وناس متدربة على كفاءة عالية وقادرة على مواجهة أي قوة تانية. فمن هناك كان الصدام مع الأمن المصري مطلع التسعينات واللي هاجم كتير من معقلهم، وده اللي شجعهم على انتهاج الاغتيالات السياسية ضد رئيس الدولة وبعض كبار الشخصيات. نجحوا بالفعل في اغتيال عدد محدود من الشخصيات زي الدكتور رفعت المحجوب رئيس البرلمان في أكتوبر عام 90، وفشلوا في اغتيال عديد من القيادات زي اللواء حسن أبو باشا وزير الداخلية عام 87، دكتور عاطف صدقي رئيس الوزراء عام 93 وغيرهم. طبعا كان اغتيال رئيس الدولة في مخيلتهم كافي لإحداث بلبلة في النظام يمكن استغلالها للقفز عن السلطة. ده خلى مبارك يزود الإجراءات الأمنية المحيطة بيه بشكل كبير بره وجوه البلد، وده اللي خلاه بمعزل عن الناس طوال 30 سنة اللي تولى فيها حكم مصر. وبعد حياة طويلة عاشها مبارك من مدرس في الكلية الجوية لقائد القوات الجوية المصرية لنائب لرئيس الدولة في عهد الرئيس السادات لرئيس الدولة بعد كده لرئيس سابق بعد ثورة 2011، رحل عن دنيانا في هدوء في أواخر فبراير عام 2020، وما زالت أسرار محاولات اغتياله المعلن عنها أقل بكتير من اللي ما نعرفوش. بيقول كتير من قيادات الجماعة الإسلامية المفرج عنها إن عدد محاولات الاغتيال اللي استهدفت مبارك ما تقلش عن 20 عملية. علشان كده بنقول لسه الأيام اللي جاية هيتضح فيها مزيد من الأحداث، لو لنا عمر إن شاء الله هنبقى نتكلم فيها. تابعونا. لو عجبتك الحلقة وأضافت إلى معلوماتك التاريخية ما تنساش تتابع قناتنا وتفعل التنبيهات علشان يوصلك كل جديد.
تابع كمان حساباتنا على مواقع التواصل الاجتماعي واللي هتلاقوا لينكاتها تحت في الديسكريبشن. بنرحب دايما بمقترحاتكم وارائكم ونستمتع بالرد عليها. استنونا في حلقة جديدة. وقال الراوي من مواطن معارض الموضوعية، هو استفتاء مش الحزب الوطني اللي عمله. جميع جماهير مصر خرجت بتقول كلمتين. الكلمة الأولى بتقول إنها بتحب الراجل ده وبتحبه لأسباب هقولها دلوقتي، وفي نفس الوقت الكلمة الثانية قالت لأ، إحنا مش عايزين الناس دي، الناس اللي ماسكة